السلام عليكم خوتي الوداديين، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ الامور بخير؟ اكيد بخير مادام النتيجة ديال المباراة كانت الانتصار، اكيد كاع الوداديين غيكونوا فرحانين، كلشي غيكون مزيان، كلشي هو هذا. غنبداو اليوم الفيديو ديالنا واحد التيفو اللي هو خيالي تبارك الله ما شاء الله. الصراحة بكل صراحة وبكل صدق، الا كانت الوداد غادية بهاد النتائج هادو وغادي مزيان في الشامبيونز ليغ، في البطولة الوطنية، في كاس العرش، في جميع المسابقات، فاكيد عفوا قلت اكيد بسبب الجماهير وبسبب الوينرز، لان هاد الناس تبارك الله عليهم كل نهار كل عام كل سنين الا وكتلقاها كتبدع وكتدعم النادي ديالها. وصراحة انا كجمهور الوداد وكمتتبع الوداد جد جد فخور بهذا المسمى ديال الوينرز، لانهم صراحة كيستحقوا كل خير وتبارك الله عليهم. bravo bravo bravo. نبداو المباراة كيفاش كانت الاجواء ديالها وداك الشيء. كانت مباراة مزيانه، المهم اننا ربحنا، كما قلت ربحنا بهدفين لصفر وعن جداره واستحقاق، لان تبارك الله عليهم الدراري تقاتلوا كلهم، كلشي كان مزيان. فرحان تبارك الله عليه جاب بيت واعر. انا ما فهمتش كيفاش ما كيحتفلش بالبيوتا، هذا البيت الثاني تقريبا اللي ماركا ما احتفلش، علاش ما عرفتش. هذا خاص المدرب ولا خاص ما عرفتش شكون اللي خاص يهضر معاه وداك الشيء، خاصو يفرح واخا سميتو هو فرحان خاصو يفرح. قلت انه ماركا بيت واعر صراحة، بيت واعر ديال بصح، ولكن عندهم مشكل في الدقيقة 5 انه خرج واحد الكره، خرج بها شوية مشات ليه، وكانت عرفتي شنو هو، كانت هجمة، كانت قلت ضاعت ليه الكره وكانت تشكل خطورة على الحارس موطي. الصراحة كانوا يجيبوا البيت تطوان في هذيك اللقطة. على العموم برافو فرحان bravo. Alors من بعد فرحان ندوزو لمسيو الداودي، وسط الميدان الدفاعي ديال الوداد، خاصو يجمع راسو، تيدير حمراء، تيدير شي اغلاط كثيرة بزاف، عاد انهم تيديروا واحد هو فرحان كيبداو كيلعبوا كره في حدا مربع العمليات، ما كيقدر يطيح في مشكل. وشحال من مرة وقعات كتمشي لهم كره كيصدقوا، كتصدق في هجمة مرتدة او فرصة سانحه لتسجيل الطرف الخصم ديال الوداد، كتولي صعيبة على الكور وداك الشيء. كتمشي لهم كره تما شنو هو، مثلا طيحوا قدام الاهلي الله يحفظ ويديروا مدافعين اخطاء بحال هكا، صافي فرصة سانحه للتسجيل. وزيد ليها مطيح حتى هو كيتسرع انه يلوح، هو واعر ككور واعر، كيتسرع بزاف ملي كيبغي يسونطري الكره. المهم على العموم اختاريت مؤيد اللافي، تقريبا لاعب راجع من الاصابة وداك الشيء وما كيلعبش بزاف، دار مباراة مزيانه اليوم، برافو عليه. الجعدي كان ناقص، هو بوهره كانوا ناقصين، نتمنوا انهم يتحسنوا ان شاء الله مستقبلا ويكونوا مزيانين حتى هما. وهادشي كامل اننا خاصنا نرفعوا من المعنويات ديال اللاعبين ان شاء الله. الماتش ديال الاهلي قريب، نتمناو اننا نكونوا فيه في المستوى. على العموم مباراة مادام انتصرنا وانتصر الجيش donc ما تغير والو، باقي المسالة ان شاء الله كل التوفيق في المباراة القادمة امام الاهلي نربحوها.